النهارده ان شاء الله هنعمل فازة. ماشي، الفازة المضلعة دي بتكنيك الشجر الاحجار الشجر، وهنبدأ ان احنا نختار مع بعض الايه الاحجار اللون بتاعنا. وهنعمل حركة ظريفة جدا بعد ما نعمل تكنيك الاحجار الشجر. هنستخدم بقى الفازة دي بان احنا نحط فيها بقى مش ورد اللي احنا الورد الهيش وكده والحاجات المجففة، لا احنا ممكن عشان البنات اللي معايا في الدبلومة تمام عملنا الوردة دي شكلناها بنفسنا. تمام، فاحنا ممكن نعمل دمج ما بين الفكرتين. تمام، يبقى عندنا بدل ما بنودي العميل الفازة كده، لا احنا ايه ونجيب له الهيش ده. ماشي، خلاص بقى يعني نعمل احنا فكرة جديدة. تمام، نحط فيه بقى ايه الورد القمر ده اللي مصنوع من الشمع، وعلى فكرة عادي بنولعه. ده طبعا موجود فين؟ موجود شرحه في الدبلومة بتاعة الشموع الطبيعية. تمام، بس احنا النهاردة هنعمل فازة. هنعملها بايه؟ هنعملها بطريقة الكسر، الاحجار الكسر. ماشي، الفازة دي اللي هي المضلعة، بصوا اهي فيها تضليع حلو قوي على فكرة، وده حجمها شايفين، لذيذة جدا على فكرة. يلا بقى نبدأ، او الناس بدأت تيجي. هتختاروا معايا انهي حجر نحطه، انهي لون. طبعا بالنسبة بقى الخامات تجيبوها منين وكده، وتجيبوا البتاعة دي منين. دي انا كنت جايباها من 4 شهور، شايفين حجمها قد ايه، ب100 جنيه بس. جامدة جميلة جدا جدا جدا. الحاجات نجيبها منين؟ هتلاقوا عندي على الاكاونت بتاع التطبيق الازرق، بتلاقوا عندي اول ما بتخشوا البوست المثبت ده اللي هو انا بعرف نفسي انا مين وايه الخدمات اللي بقدمها وكده. هتلاقوا بقى ايه، هتلاقوا بقى فيها كمان الخامات نجيبها منين، بحيث ان انتوا ان شاء الله تبداوا المشروع سواء هاويين او عايزينه كمشروع ان شاء الله تتربحوا منه. هتختاروا انهي لون بقى، الاسود ده ولا الذهبي، علشان نحطه في الفازة. قولوا لي هنستخدم ايه، تحبوا انهي لون؟ الاسود، ماشي. هتجمعوا على الاسود ولا ايه النظام؟ حد ليه رأي تاني؟ الاسود ولا الذهبي؟ اخر كلام. ها، الاسود. شكلي في اجماع الاسود. هاي يا حبايب قلبي. تمام خلاص، يلا عشان نبدأ. بسم الله. بصوا حجمها قد ايه، كانت ب100 جنيه من 4 شهور، والله مش عارفة بقى هي دلوقتي بقت بكام. الذهبي جميل برضو. عايزين نعمل مرة كده في لايف، ومرة تانية نعمل في لايف تاني الذهبي، ما تزعلوش يعني. ماشي. آه حجمها جميل قوي بصراحة، يعني حجمها جميل قوي بجد يعني. عارفين الخامات اصل بصراحة لما بتتجاب صغيرة كده بتضايقني. ليه؟ عشان انا من النوع اللي ممكن انسى اجرد الخامات في البيت للتدريب، يعني في مجال التدريب مش في مجال الخامات، عشان جروب الخامات في حد تاني بيجرد يعني. تمام، ف يعني ايه ما تفاجئش ان هي خلصت، فبجيب الاحجام كده بصراحة بتريحني. بصوا بقى احنا هنعمل ايه، هنحط حبة من جوه كده. ماشي، هنحط حبة، بنحطهم بشكل عشوائي. بصوا بشكل عشوائي خالص يعني، هما بيبقوا من تحت في القاع. تمام، انا بس ههزها كده علشان الحاجات دي تنزل يعني، تبقى في القاع. انا عايزاها في القاع كده ليه؟ ماشي، عايزاها في القاع كده ليه بقى؟ علشان خاطر لما اصب عليها الجبس يبقى ايه، يبقى جزء كبير في الخليط. طبعا احنا لما بنيجي نفكه في جزء بيقع عادي، لان مش كل ده هيلزق في الجبس، فاهمين قصدي؟ فاحنا بعد كده بقى هتشوفوا هنعمل ايه. كملوا بقى معايا الاخر عشان تشوفوا هنعمل ايه علشان نثبت الباقي. يعني جزء بيبقى في الخليط، والجزء التاني احنا بقى بنثبته بنفسنا من فوق. تمام، خلاص. الاحجار دي اسمها ايه؟ اسمها، لا دي مش بتاعه الشمع، دي رفيعه جدا، بصي صغيره قوي. هي عندها بتاعه الشمع بتبقى اكبر من كده،
عشان بس دي خفيفة. فلما هتحطيها لما الشمعة تسيح وتتجه بقى خفيفة هي، فهتتجه ناحية الفتيل هتطفهولك. ففي احجار تانية خاصة بالشمع ماشي، بتكون اكبر من كده واتقل من كده برضو عند البنوتة دي. هتقولي لي هلاقيها فين؟ هقولك خش التطبيق الازرق، هتلاقي البوست المثبت بتاعي. تمام، هتلاقي فيه الخامات بقى، الخامات والكورسات المجانية والكورسات المدفوعة والجروب بتاع الخامات وكل حاجة انا بقدمها، والقنوات بتاعتي السوشيال ميديا بتاعتي وكل حاجة. انا خلاص دلوقتي اهو حطيت حبة، هحطه بقى ارجعه كده على جنب عشان نبدأ نشتغل. تمام، هنحط برضو دي على جنب، طبعا احنا منضفينها الاول، احنا متفقين علشان شغلنا يبقى نظيف. ماشي، هنجيب بقى نفس التكنيك اللي احنا قلناه. في حاجة انا نسيتها بقى معلش، هكبهم تاني كده. هقول لكم ليه. لو تفتكروا ان احنا بنحط فيه ميه الاول علشان ناخد المعيار بتاعه. ماشي، فانا نسيت اعمل كده، فهحط ميه، وبعد ما احط ميه هقوم منشفاه، وبعد ما انشفه هحط الاحجار تاني. ماشي، بس مش مشكله، ادينا شفنا التكنيك. وبرده عبال ما اصحابنا يتجمعوا، علشان في ناس انا بدأت بدري شويه، بدأت 4 دقايق بدري عن ميعادي، فعشان برضو ما يفوتش اي حد حرام اللايف. الناس بتنبسط معانا في اللايف، وانا والله بنبسط معاكم على فكره في اللايف. اللايف ده انا مش بتربح منه ولا اي حاجه، اديكوا شايفين. يعني انا حتى لسه ما اعرفش موضوع الاهداف والحاجات دي، وان مثلا حد يبعت لي مش ما اعرفش اي حاجه في الكلام ده. انا بخش عشان انا بنبسط معاكم بجد، بنعمل حاجه لطيفه مع بعض، وبنضحك بنهزر بنسال بنجاوب بنلخص الموضوع، وما بنقعدش كتير يعني، وبنمشي. لا انا بكبس اهو يا حبيبتي. والله فرحتيني بصراحه. عارفه ليه؟ عشان انت كده بس بتعلي اللايف. فلما بتعلي اللايف ده بيفيد ايه؟ بيفيد ان حرام حد، مش بيفيدني انا كده كده قاعده، انا كده كده اصلا مستمره على اللايف ده علشان افيدكم، فاهماني؟ كده كده بخش سبت واربع هنا، وسبت واربع على التطبيق الازرق. ماشي، فانتي بتفيدي كده، الله يبارك لك، ان حد تاني يشوف اللايف ويستفيد. يمكن يكون محتاج ان هو يعمل مشروع، وتكوني انت سبب رزقه بعد ربنا. فبجد تسلمي، يعني دي حاجة لطيفة جدا، يعني ان انا من غير ما اقول حاجة انت اصلا بتكبسي. بجد شكرا ليكي والله. تعالي كده بقى، يلا هنملى دي زي ما اتفقنا. وقبل ما املاه قولوا لي انتوا شايفين كده الدنيا واضحة في الشغل؟ اكتبوا لي كده في التعليقات علشان بس ابقى يعني الناس شايفة ولا لا، دي اهم حاجة. بصوا انا ما مليتوش للاخر، سبت حاجة بسيطة قوي. ماشي، سبت حاجة بسيطة قوي، وهكبه هنا في المعيار اهو، وهنشفه وهنحط الاحجار تاني. ماشي، اي حاجة بقى هنستخدمها هنطلعها ورا، علشان خاطر مش عايزاكم ان انتوا تتشتتوا معايا، انا عايزاكم تبقوا مركزين معايا. ماشي، هقلبه كده. ماشي اهو، وهبدأ اشده كده خالص علشان هنشفه كويس قوي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لسه داخله اللايف، ما تقلقيش خالص، ما فاتكيش حاجه، احنا بس كنا بندردش احنا هنعمل ايه. اول حاجه قمت جبت الفازه دي وحطيت فيها ميه علشان خاطر اخد المعيار بتاعها. تمام، وبعد كده نشفتها، وهنبدأ بعد كده ان احنا هنحط جواها الاحجار الشجر زي ما اتفقنا، وهنبدأ بعد كده نحط بقى هنا الجبس ونخلط بس. يعني ما فيش حاجة فاتتك خالص، ما تقلقيش. طبعا انا بنزله كده في القاع. خلاص اهو، هنزل كده في القاع كويس قوي علشان خاطر انا مش عايزاه قوي يعني يظهر في الجوانب. على فكرة حتى لو ظهر في الجوانب عادي بتاعه الفازة هيبقى شكله لطيف، بس انا اقصد احنا عايزين نعمل التكنيك اللي هو بيظهر في هي دي القاعدة بتاعتها. فانا لما اجي اقلبها كده يظهر هنا، فاهمين قصدي؟ يظهر في السطح بتاعها يبقى شكله حلو. بنحط ليه كتير كده شويه اهو، بصوا زي ما انتم شايفين كده بنحط كتير كده ليه شويه شيماء، علشان خاطر هو اصلا هيبقى جزء في الخليط وجزء اللي باين، فاهمين قصدي؟ هيبقى جزء في الخليط وجزء اللي باين. نرجعه بقى ورا ونبدا نستعين بالله كده وبنسمي الله، ونبدا
خلاص احنا خدنا اهو المعيار، ونحطها كده على جنب عشان ما تتبهدلش معانا. بصوا بقى هنعمل ايه. ثانية، لو عاملة مثلا كذا شكل، في منهم جمد ونشف وفي لسه مجمدش قصدك وما ينشف، ما جمد وما ينشف، على حسب. هقولك حاجة، بيجمد وينشف معاكي على حسب ايه، على حسب المقاس بتاعها. يعني بصي دي فازة صغيرة قد الكف اهي، تمام، قد الكف او كمان اصغر. لكن في فازات اللهم بارك، فازات يعني بس هي بصي مثلا في فازات ممكن تاخد الحجم ده كله، فاهماني؟ يعني اللهم بارك بتبقى كبيرة. وفي فازات تانية انا هضطر اقص جزء كده ماشي، او اعمل يعني الشمعة على اساسها على طولها، فاهماني؟ بس انا طبعا عاملاها كبيرة. ليه عاملاها كبيرة؟ يعني لسه ضايفاها للدبلومة. احنا طبعا اي حاجة ترندي على بنترست بنقوم ايه نحاول طبعا يعني ان احنا نضيفها. هي ما كانش طبعا واضح خالص في الفيديوهات، لان الفيديوهات بتبقى متسرعة، ولا واضح مثلا نسبها، ولا واضح اي حاجة. فانا قعدت اهدر كتير قوي علشان خاطر اعمل الوردة دي والله، واجيب نسبها المظبوطة ان هي تبقى مرنة وفي نفس الوقت طرية شوية، فاهمين قصدي؟ تبقى مرنة وتبقى طرية شوية يعني، بس برضو تبقى جامدة، ما تبقاش بصوا اهي جامدة عادي، بس انا اقصد على البتلات بتاعتها. تمام. لو عاملة قلنا الاحجار اسمها كسر شجر. دي شمعة بصي دي شمعة دي ترندي قوي. خشي على برنامج اسمه بنترست، هتلاقي عليها الشمعة دي ادي الفتيل بتاعها من هنا لغاية هنا، بتتحط في كاسة كده وبتتولع، فاهماني؟ الخلطة بتاعة الشمع بتاعها موجودة في دبلومة في دبلومة الشموع الطبيعية بتاعتي. تمام. ده اسمه ايه؟ ده اسمه تشكيل حر، عشان ابقى اديتك المعلومة كاملة برضو تعرفي ده ايه. ده اسمه التشكيل الحر. يعني ايه التشكيل الحر؟ يعني احنا بقى مش بنستخدم قوالب وكده، لا، انا برضو بعلمك ان انتي تبقي خارج الصندوق، وان انتي تفكري ازاي يا شيماء ان انا افكر ان انا اعمل شمعة بدون قوالب ويبقى شكلها كمان كرييتيف. بصي يعني لو تلاحظي هتلاقي هنا حاجة اسمها اسمه ايه يا ربي، البرعم. تمام. وبعد كده هتلاقي دي البتلات، وبعد كده هتلاقي الساق. فانتي بتعملي كل جزء، بعلمك في الدبلومة كل جزء لوحده. هنا بقى احنا قلنا ايه؟ احنا هنا هنعمل اللي هي كسر الايه، الشجر مع الفوزة، علشان تاخدي فكرة حلوة ان انتي تطلعي بقى بره الصندوق شوية وتعملي حاجة مميزة عن السوق. ان انتي تعملي ايه بقى؟ ان انتي تعملي فازة كونكريت وتعملي شمعة وتدي للعميل الفازة والورد بتاعك من الشمع. فكرة حلوة جدا ومحدش لسه عملها، فاهماني؟ فتعالوا بقى نعمل الفازة هنعملها هنا عادي في اللايفات، لكن للأمانة الوردة دي مجهود طويل جدا. انا خدت مني مثلا عشان كنت بصور، يعني مش هي خدت مني الوقت ده كله، عشان كنت بصور للدبلومة بتاعتي، فخدت مني حوالي 3 ساعات عشان اطلع بفيديو تلت ساعة او اقل من تلت ساعة، 17 دقيقة، فاهمة قصدي؟ فاحنا هنتعلم هنا، بس هديك الفكرة وانتي خشي سرشي على بنترست. تمام. هتلاقي عالم من التشكيل الحر. يلا بسم الله. بصوا بقى عشان مش عايزين ايه نتكلم كتير، انا عايزه ان انا افيدكم. تمام. هنعمل ايه؟ الطريقه بتاعتنا عادي التقليديه، ان انا بهزه كده بالراحه جدا وبنزله واحده واحده. ليه يا شيماء؟ زي ما اتفقنا علشان الميه تشربه واحده واحده، وبعد كده هنعرف الخليط ان هو خلاص كده مش هحط تاني جبس ازاي، ان الميه خلاص مش هتشرب تاني، ده معناه ان الخليط خلاص. تمام. وهي نفس فكرة ان انت لو عايزة تعملي بمعيار هتعملي كوبايتين جبس عليهم كوباية مية، خلاص، عشان لو انت عايزة تعملي بمعيار يعني.
بس هي الفكرة ان هو مش هيشرب جبس، معناها ان هو خلاص بقى الجبس ضعف المية. بتحطي لغاية لما يبقى هو بقى كده على السطح مش راضي ينزل، خلاص معناها ايه؟ لو هو على السطح ومش راضي ينزل معناه ان هو خلاص كده استكفى، وان انت هتبدأي تخلطي. تمام. برضو بهزه كده عشان اتأكد ان هو ايه مش هيشرب تاني، وهزود بس حاجة بسيطة وهبدأ اقلب. لو احتجت تاني حسيت ان الخليط مش زي الخليط اللي انا بعمله هزود، بس ان شاء الله هو يعني هو الخليط بتاعي بيبقى عامل زي خليط الكيكة. اوكي، اللي عنده سؤال يسأل عادي، وانا ان شاء الله هرد وانا بشتغل، او حتى بعد ما اصب. يعني لو عاملة طبق على شكل قلب وحاطة في القاع زي صدف البحر وحاجات زي كده، وطبق ليه حواف وهو زي الصينية ولسه ما جمده. طيب ما خدي بالك انت عامله برضو نسبة المية قد ايه، احنا لسه بنقول اهو ان الخلطة لازم تتعمل ايه مظبوط. فممكن برضو يا اما على حسب حجمها، يا اما معنى كده لو هي حجمها صغير معنى كده ان انت زودتي نسبة المية. وفي حاجة تالتة يعني بس انا استبعدها، يعني في حاجة تالتة ان انت ممكن يكون الجبس بتاعك دخله رطوبة، انت سايباه كده مش عاملة ايه، مش عامله له سايباه مش عامله له يعني مش محافظاه في حاجه ومقفلاه، فممكن يكون دخله رطوبه يعني. بس ده بستبعده يعني احيانا، يعني اللي انا برجحه ان هو يا اما حجمه كبير، لو حجمه مش كبير عشان احنا في الشتاء يبقى انت مزوده بس نسبه الميه. اتفقنا؟ اللي عنده سؤال يكتبه عادي. اهو كده الخليط جاهز اهو، بصوا اهو، بصوا بيبقى عامل ازاي، بيبقى تقيل شويه، عامل زي كاني بعمل ايه، زي كاني بعمل كيكه. هنحطه بقى كده على جنب ونبدأ نسرع ايدينا دلوقتي. هنحط الكحول. ليه انا بحط كحول كده؟ علشان يمنع لي الفقاعات، لان مش عايزه ابوظ بصراحه الشغل بتاعنا الحلو ده على شويه فقاعات. لو تلاحظوا ان انا بحط واهز، احط واهز القالب ليه؟ علشان خاطر برضو اتجنب الفقاعات. اتفقنا؟ بصوا حاجات بسيطة لو تلاحظوا كده واحنا بنشتغل، حاجات بسيطة قوي، ولكن هي دي اللي بتطلع قطعة وتفرق قطعة عن قطعة وفينش عن فينش. انتوا اصلا لو اتبعتوها كده واحدة واحدة انتوا ممكن ما تحتاجوش ان انتوا تفنشوا ولا تصنفروا، يعني ان انتوا يدوب بس ايه لما تنشف كويس خالص تدوها بس ورنيش، يعني كذا طبقة طبعا، وبين كل طبقة وطبقة ورنيش زي ما احنا اتفقنا بنسيب مسافة كده من الوقت علشان خاطر ينشف كويس وما يلزقش، عشان ما نرجعش نقول هو بيلزق معانا ليه. اتفقنا؟ بصوا الخليط جميل ازاي اهو، بصوا شايفين الخليط جميل ازاي. طبعا اي زوايد شيلوها كده بايديكم ورجعوها للمعيار، علشان مش عايزاكم تصنفروا كتير، يعني تقعدوا بقى تهزوا القالب كده كويس جدا جدا جدا، هتلاقوا بقى بابل كتير. القلب الخليط بتاع احنا قلناه كان قوامه تقيل، مش زي حتى القوام الكيك كان قوامه تقيل. طيب ايه بقى؟ يبقى كده ممكن بقى ان هو دخله رطوبه. لو هو مش كبير، لو هو حجمه يعني مش كبير، ولو هو القوام تقيل وانت متاكده ان انت ما زودتيش الميه عن نسبه الجبس، يبقى هو كده ممكن دخله رطوبه الجبس اللي عندك، لان هو ما بيخرجش عن الثلاثه دول. قوليلي برضو المده اللي انت سايباه فيها، يعني انت بقالك كام يوم سايباه، لان طبيعي برضو في الشتاء ان يكون بنقعد بالايام اصلا في الشتاء علشان الجو سقع، علشان اصلا القطعه تطلع الرطوبه بتاعتها. الموضوع صعب شويه في الشتاء، ناس ممكن تاخد 3 اسابيع عشان تاخد الاوردرات بتاعتها، عشان يبقى الدنيا مظبوطه والفينش صح، ومحدش يرجع من العملاء يقولك ده مش عارفه ده دي قشرت الوانها، قشرت ده دي مش عارفه حصل فيها ايه، او تيجي ان انت تورنيشي بقى تلاقيها عماله تبلع الورنيش، كل ما تحطي تلاقيها تبلع الورنيش. معناها ايه؟ معناها هي منشفتش. قوالب السيليكون عيوني الاتنين، قوالب السيليكون محلات والله انا بجيب كله اونلاين والله العظيم. عارفين يعني من كتر المسؤوليات الواحد ما بينزلش بصراحه، فعشان مش هكدب عليكم انا لسه حتى هو قبل ما اخش اللايف مكلمه البنت علشان عايزه قوالب جديده عشان اعمل معاكم والله اشكال جديده.
فعايزه اقول لكم انا ممكن اقوم يعني اضيف لكم البنت دي كمان، لان انا حاطه كنت بنوته واحده، انا دلوقتي بقيت اشتري من بنتين، فاحط لكم دي كمان. تمام خلاص كده. بس افضي البابل. ايوه عشان مش عايزه بس بصراحه بابل ونصنفر وكده. بصوا انا عايزه اجيب الليفه الكربونيه من الناحيه التانية واجيلكوا عشان اوريها لكم، اللي انتوا بتقعدوا تقولوا لي يا شيماء هي من فين هي من فين. الليفه الكربونيه دي انا جايباها من جرانين عادي، من اي ناس بتوع مستلزمات حاجات اللي هي المنزليه. ماشي. يعني ايه يا شيماء ليفه كربونيه؟ ليفه كده خشنه شويه، حلوه قوي قوي في الصنفره. ليه بقى حلوه قوي في الصنفره؟ علشان مش بتسيب اثر جامد زي عشان انتوا دايما بتشتكوا ان ورقه الصنفره بتسيب خطوط، صح ولا غلط؟ وبتسيب اثر. فاستنوا كده هجيبها لكم ماشي، واجي تاني هتابع معاكم ما تقلقوش، هرد على اسئلتكم عبال لما ده ينشف. اتفقنا؟ بصوا برضو اهو، لو تلاحظوا ان هو ايه زي ما قلت لكم الخليط هيبقى فيه الايه الاحجار دي، بس الجزء ده هيبقى باين عشان احنا كترنا فيه. فهمتوا قصدي؟ زي ما انا قلت لكم احنا بنكتر عشان كده، عشان يبقى فيه جزء كده باين منه. بصوا بقى كده معايا، شايفين اللي انا حطيتها على الترابيزه دي اهي، جايبها لكم بالورقه بتاعتها علشان ايه خدوها سكرين بقى يا بنات اهو. بصوا حتى بعدت الاضاءه علشان خدوها سكرين بقى. دي ب13 جنيه من رنين، هاتوها بقى من اي حته زي رنين، يعني مش شرط رنين. بتتباع ساعات عند محلات وعند فعلا محلات المنظفات، او يا المنظفات يا الادوات المنزليه. برافو عليكي. بصوا هايله ولا بقى تقولوا لي اللي هي الصنفره، بصراحه انا تعبت منها. الصنفره ما بحبش الاثر فيه بتاعها ده. في حد سأل وانا مش موجوده؟ قولوا لي شنو مقادير الخليط. بصي يا ستي، كوبايتين جبس عليهم مي، كوبايه واحده بس ميه. تمام. وبصي الفيديو هبقى خليه مسجل يعني، واحطه على اليوتيوب القناه بتاعتي، فبقي شوفيه برضو. تمام. علشان تشوفي اوله احنا ازاي بنعير الفازه دي. ممكن تعرفينا قلتلك اقولي بالسيليكون، وهضيفلك البنوته التانية ان شاء الله تعالى. الصينيه من امبارح من 10 بالليل. لا ده لسه، والقلب النهارده لا لسه، لا لا لا. بصي في الشتاء بقى انا عايزه اقولك الموضوع بياخد كتير قوي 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 بجد. انت بتقعدي بالايام عشان القطعه تنشف عدل، ولو استعجلتي هتلاقيها بتشرب لك بقى ايه، بتشرب لك الورنيش، ما هي جواها رطوبه. مهما تقعدي تورنشي عماله تشرب، لان هي لسه مسامها مفتوحه اصلا. ده هي عماله المسام بتاعتها مفتوحه علشان تطرد الميه وتطرد الرطوبه، فاحنا نحط لها ورنيش هتقوم تشربه برضو لانه مائي. فاهمه الفكره ازاي؟ ها حد عنده اسئله تاني؟ اسالوا براحتكم لغايه بقى ما هي تنشف كده، عشان اوريكم بقى ايه شكلها النهائي. احنا كده خلاص خلصنا النهارده ماشي. انا كنت النهارده طالعه عشان عايزه اوريكم الليفه اللي اخيرا اللي اخيرا علشان ما كانتش عندي الفتره اللي فاتت، جبتها. وكنت عايزه اوريكم الفكره الجديده اللي احنا ايه هنعملها سوا لما تنشف بقى ان شاء الله. هنقص كده ورده من الوردات، هنقصها كده على مقاسها ونحطها عشان تشوفوا شكلها قد ايه جميل فعلا. يعني الفكره بجد حلوه قوي. حاولوا يا بنات دايما تشوفوا بنترست، تشوفوا ايه الجديد عليه والترند عليه، علشان دايما تواكبوا الدنيا وتعملوا تنافسوا بقوة. يعني تعملوا بجد حاجات خارج الصندوق وخارج اصلا السوق المصري. يعني حرام الخليط الباقي وحطي ما انا كنت بصي هقولك حاجه، اللي باقي ده حبه صغيرين. انا كنت دايما طبعا لو انا يعني مش بعمل حاجه معينه زي كده عشان ادردش معاكم، لا كنت بصبها في حاجه تانية طبعا. وعلى فكرة انا يعني زودت شوية، المفروض ان انا بعملها على قد الفازة، بس انا زودت شوية عشان كنت عايزة بصراحة الخليط تقيل. انا قلت كده بشكل ايه
بشكل منهم بيطلع ميه من فوق، لا يبقى كده لا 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 لا، يبقى كده انت مزوده الميه زي ما قلتلك. استني في رسائل تانية كمان. لا جبس بس. السلام عليكم، ازيك يا شيماء؟ فاكراني والله خلاص نسيتيني. طب فكريني يا قلبي. فكريني يا حبيبة قلبي. في اي اسئلة تاني يا قلبي؟ ايه المعيار؟ طيب ما قلنا، احنا قلنا المعيار كوبايتين جبس عليهم كوباية واحدة بس مية. دايما المية بتبقى اقل، يعني الجبس هو الاكتر. يعني مش الاونلاين اغلى من بره؟ بصي ما هي بقى انت حرة، على حسب انت بتحسبيها ازاي. وبالذات لو مبتدئة طبعا. تمام. انا بالنسبة لي والله عمري ما جبت حاجة الكونكريت يعني من محل. وعلى فكرة نفس الكلام للشموع. انا بالنسبة لي انا من النوع بصراحة اللي لما بنزل بتعب جدا، ماليش في الفرهدة، انا بفرهد بسرعة. فانتي بتحسبيها على حسب الحسبة بتاعتك. احنا طبعا كلنا مختلفين. في ناس يعني انا مثلا ايه، برضو مش بجيب حاجتي كلها مرة واحدة. لا انا ممكن كل شهر اجيب لي حاجة، وكل شهر احوش واجيب لي جزء معين، فاهماني؟ في مقابل ان انا كده اصلا كده هنزل، انا ممكن ما الاقيش الاشكال اللي انا عايزاها، وابقى تعبت في المواصلات جدا وبتاع، فاهمه قصدي؟ بس هلاقي تحت ارخص مثلا. فانا والله يعني انا يعني كل واحد طبعا على حسب الحسبه بتاعته. انا بالنسبه لي عشان المسؤوليات الكتير اللي عليا، فما بقدرش انزل. ومرتاحه بصراحه في حته الاونلاين، حتى شغلي اونلاين، حتى شغلي في مجال التدريب اونلاين. وانا كمان بوفر خامات بس في الشموع بس اونلاين، لان انا يعني بحب قوي فكرة توفير الوقت والمجهود في مقابل الفلوس. فكل واحد فينا مختلف على حسب حسبته. ايه تاني؟ ينفع الجبس بس يا قلبي لما بتظبطي الخليط بتبقى الدنيا زي الفل. هي بس الجبس ما ينفعش لوحده امتى؟ لما انا بقى عمال بزود ميه زود ميه، ومش عارف ان انا اظبط ان الجبس يكون ضعف الميه، ساعتها هيبقى هش فعلا. لكن اتجنب ان هو يبقى هش لما يكون هو البودر بتاع الجبس اللي احنا بنضيفه بيكون ضعف الميه. كنت واخده معاكي كورس الشموع الطبيعيه بس ده اكونت الشغل يا قلبي. ما ابعتيلي طيب اكونت الشغل بتاعك برضه تابعه. ما انا يا بنتي كل البنات بيبعتولي اول ما يبداوا، بيبعتولي الاكونت بتاعهم، فبتابعه والله. صدقني بتابعكم كلكم. ابعتيهولي بقى بعد اللايف كده على الماسنجر علشان اتابعك. من غير اسمنت. هو الشكل ده كان معمول بخليط لوحده، فقلت يبقى المية كبيرة. ما زي ما قلتلك المية كتير. طالما بيطلع اصلا المية من القالب يبقى معناها كده المية كتير جدا. ممكن توريني شغلك يا حبيبة قلبي؟ اتفضلي. بصي انا مش، خدي بالك انا مش ببيع منتجات، انا بقدم خدمات الكورسات، وبقدم المنتجات دي اللي هي بس جروب الخامات بتاع الشموع. تمام. هتلاقي الحاجة فين؟ هتلاقيه اطلعي فوق في الاكونت بتاعي. تمام. هتلاقي كده اللينك ده لما تفتحيه هتلاقي كل القنوات بتاعتي وانا بقدم ايه وكل حاجة. ماشي. انا عامة بقدم كورسات هاند ميد في مجال الشموع الطبيعية والمنتجات الطبيعية والكونكريت، وعندي برضو جروب للخامات. بتدربي ايه بالظبط؟ بدرب، بصي يا ستي، انا عندي كان زمان، هحكي لك بقى من الاول. هحكي لك قصه حياتي، اتفقنا؟ بصي يا ستي، انا الاول خالص الموضوع ده من 3 سنين انا كنت عامله كورس المبتدئين للشموع، خلاص، وكان اونلاين مبتدئين. بعد كده قعدت اطور فيه على مدار السنتين ونص، مش 3 سنين، على مدار السنتين ونص، لغايه لما بقى دبلومه. عملت لهم كمان ميني كورس كده اضافي للمنتجات الطبيعية، اللي هو بقى الليب بالم والسكراب والبارلوشن المعطر للجسم والحاجات اللطيفة دي كلها. تمام. وعملت لهم مستوى محترفين، وعملت لهم كمان جزء إدارة مشروع. فبقى الدبلومة متكاملة.
بحيث ان هم ما يقعدوش حرام يعني يبحثوا كتير ويدوروا كتير ويقعدوا يختبروا. يعني انا بس انا اتجاهي ايه؟ اتجاهي ان انا بوفر عليكي واختصر عليكي الطريق. انا بقعد اجرب كتير جدا. يعني مثلا حاجه زي الورده دي، انا بس مجرد شفت فيديو ليها. طيب عملتها ازاي؟ عن طريق ان انا قعدت اجرب نسب كتير جدا جدا جدا، علشان في الاخر اوصل لنسبه تخلي لي الشمع مرن زي كده، وفي نفس الوقت صلب عشان ما يتكسرش، واقدر ان انا احطه زينه، واقدر ان انا اشغله. فهي الفكره في كده، انا بختصر عليك الطريق. برضو بقدم كونكريت، بس ده كورس منفصل، برضو في الاساسيات وفي المستوى المحترفين وفي كمان اداره المشروع. يعني ايه يا شيماء اداره المشروع؟ زي مثلا ازاي تعملي لوجو، زي ازاي تعملي باركود، علشان لو انت في معرض والناس طبعا بتشوف يعني ناس اصحاب براندات كتير، صح؟ هتفتكرك ازاي او هتميزك ازاي؟ هي هتنسى اصلا، واكيد مش هتدور عليكي. ولو دورت عليكي افتكرت اسمك ودورت عليكي، ممكن يكون في اكتر من مشروع قريب لاسمك. فانا عشان كده بعلمك ان انت تعملي الباركود. مجرد ما هم يشتروا منك ويرجعوا البيت يعملوا سكان كده بالموبايل، خلاص هم وصلوا للصفحة بتاعتك. تمام؟ فده علشان افيدك تسويقيا. كمان بعلمك التسعير الصح والتغليف الصح، علشان الحاجة بتاعتك ما تتكسرش ان شاء الله تعالى. تمام؟ فهي دي الحاجات اللي بقدمها دلوقتي اونلاين مسجلة، وان شاء الله الفترة الجاية هقدمها اونلاين لايف زي كده، وان شاء الله هنزل كمان اوفلاين قريب. هيبقى في هليوبلس، لو تعرفوا هليوبلس ان شاء الله تعالى. بس يعني اشوف في المكان علشان اطمن. تمام؟ وهتبقى تجربة لطيفة جدا يعني للناس اللي هي بتبقى عايزة ان هي تجرب بايديها. يا حبيبة قلبي العفو على ايه بس، شكرا لردودك وذوقك، والله ربنا يجازيك خير. والله صدقيني انا اللي بنبسط لما يعني ببقى معاكم في اللايف سبت واربع. والله العظيم انا اللي بنبسط، مش انتوا بس اللي بتنبسطوا، انتوا كلكم على راسي والله. بكامل كورس بصي ابعتيلي خاص، هبعتلك وقولي لي انهي واحد فيهم. يعني انت تحبي تفضلي اللي هو المسجل ولا الحاجات الجديده اللي انا هبدا اعملها، علشان اقدر ان انا ان شاء الله افيدك وابعتلك السعر المناسب، او ابعتلك الاسعار كلها وانت براحتك طبعا. يعني تستخيري وتشوفي ايه المناسب ليكي براحتك خالص. يعني ممكن ابعتلك الثلاثه وانت تقعدي تشوفي الاولويه بالنسبه لك ايه وتقرري يعني. انا بشوف والله بحاول ان انا ارد على تعليقاتكم واحده واحده وما اسيبش حد. بكامل كورس لسه قايله يا قلبي اللي عامل من دي قلنا ليه حل. بصي والله انا ما بفضلش انك تطلعي قطعه بصراحه فيها ميه كتير، هتكون هشه. انا يعني بصي بكلمك بكل امانه، علشان خاطر يعني ايه يعني ما تشيليش ذنب حد، فاهمه قصدي؟ خلاص استخدميه انتي في البيت. انا برضو بعمل كده، اي قطعه مثلا ممكن تبوظ مني بستخدمها في البيت عادي. احنا يا جماعه هاند ميد، يا ما هنبوظ تعيشوا وتبوظوا. وابعت لحضرتك الاشكال اللي عدلتها فين، اخد رأي حضرتك. بصي الاكونتات بتاعتي فوق، علشان تقدري ان انت تعرفي حاجتي فين وتتواصلي معايا ازاي. ده ايه يا قلبي؟ حاضر اشرح لك من الاول، انت دخلتي متاخر بقى، احنا اتفقنا الساعه 7. بس هشرح لك عناية الاتنين ليكي. بصي يا ستي، احنا بنعمل فازة ودمجنا الاحجار اللي هي الشجر كسر، اللي هي بتبقى حجر كسر. يعني ايه حجر كسر؟ صغيره كده عامله زي السكر، هي من اسمها شجر يعني ايه عامله زي السكر. بصي، فاحنا دمجناها مع الفازة دي. ليه بقى؟ علشان عندنا كده فكره لطيفه خارج الصندوق عايزين نجربها سوا. انا بقدم كورس، بقدم دبلومه اسفش موع طبيعيه اونلاين. فدخلنا دلوقتي الحمد لله في مستوى المحترفين، وكل فتره بنزود عليه حاجه. فعملنا الورده الجميله دي من التشكيل الحر، يعني من غير قوالب. فجات لي كده فكره لطيفه انه احنا نعمل ليها بقى فازه حلوه كده ونبيع الاتنين مع بعض. يعني فاهمه قصدي؟ لان انا عندي بنات كتير قوي وحاضره هي اللايف، بنات كتير قوي واخده الكورس عندي سواء الشموع او الكونكريت، فعجبتها بقى فكره الدمج دي، فقلنا نعملها لايف علشان الناس كلها تستفيد. تمام؟ تشوفوا تكنيك الاحجار الشجر، والتانية دي في الدبلومه ان شاء الله تعالى.
هو مش شغل، انا بعملهم هدايا لقرايبي. خلاص يا حبيبة قلبي عادي، ما انا هنا برضه نفس الكلام، برضه بياخدوا مني هنا. عارفة انا بعد اللايف اصلا اللايف بتاعكو ده لازم كل حاجة انا بعملها الله دي جميلة وتتاخد، الله يا جماعة طب انا عايزة احط هنا، يعني بص انا مش حاطة غير ده. احنا برضه عملناه هنا في لايف قبل كده، مستني ابعده شوية عشان يبان. شايفاه الباقي كله اتاخد خلاص شكرا. انا برضو نفس الحوار معايا. تخيلي بقى لك ان تتخيلي. اي سؤال اساله براحتكم خالص. تمام لغايه لما تنشف. طب يا شيماء هنعرف ان هي نشفت يعني اتصلبت؟ هي مش هتنشف، هي هتتصلب علشان بس نعرف نشتغل ونطلعها من القالب وما تتكسرش مننا. ايه العوامل اللي هي عشان الناس الجديده، انا شايفه ناس جديده دخلت، ايه العوامل يا شيماء اللي احكم عليها ان انا خلاص دلوقتي اطلع القالب، القطعه من القالب؟ بصوا، اول حاجه احنا لما بنيجي ندمج الخليط ده بيبقى في درجه حراره سخنه كده، يعني لو جسدوه كده هيبقى سخن، لان هو لسه ايه، لسه بقى بيمتزج الميه كده مع ايه، مع جزيئات الجبس. تمام، فعلى هنستنى كده شويه لغايه لما يبقى هنا مش دافي ولا هنا، تمام، ولا يعني ولا سخن ولا دافي، لا لازم يسقع. احط ايدي كده عليه الاقيه ساقعين، احط ايدي كده عليه الاقيه ايه، ساقع. هبدا معناه ان هو اتصلب، هبدا ان انا افكه واحده واحده واسيبه طبعا في مكان مفتوح كده زي الاوضه، يعني ما احطوش بره بس عشان بيتطرب. انتوا شايفين يعني التراب عندنا عامل ازاي. تحطوه كده في مكان ينشف فيه براحته. طبعا احنا في الشتاء فممكن في حاجات بتاخد ايام معانا، فاهمين قصدي؟ مفيش اسئله. تمام يا قلبي، ابعتيلي على الاكونت التاني، هتلاقي كل الاكونتات في اللينك اللي فوق. اي حد عنده سؤال اساله يا جماعه عادي براحتكم خالص. هو قرب على فكره ان هو يسقع، هو دلوقتي دفي فقرب يسقع لغايه لما هو ايه، يسقع ونطلعه سوا. جزانا واياك يا قلبي. الخليط عباره عن ايه؟ عباره عن ميه وجبس. وما تقلقيش، هو في حاجة كده شائعة، معلومة شائعة ان الجبس ضعيف او هش. لا الجبس مش ضعيف، الجبس مش هش، هو النسبة اللي بتحكم. دايما نخلي بالنا ان النسبة لازم يكون عشان يطلع معاكي مظبوط لازم يبقى الجبس ضعف المية. هو الكونكريت طبعا مشروع مربح، وطبعا طبعا مشروع مطلوب، لانه ديكور، والديكور يعني مش بيبطل كل سنة، الناس كلها بتحتاج ان هي تجدد وتغير. لو تلاحظ ان احنا قربنا على رمضان، هتلاقي دلوقتي ايه، الهلال بقى والنجمة ومش عارفة ايه الحاجات بتاعت رمضان بدأت تظهر، وهتلاقي سعرها عالي. ليه؟ علشان هي مطلوبة، صح؟ هنخش في العيد الكبير هتلاقي مش عارفة مبخرة عاملة ازاي، تمام، علشان نبخر مش عارفة يعني كل مناسبة هتلاقي ان هي ليها القوالب الخاصة بيها. هتلاقي الصيف دخل هتلاقي بقى النجمة رجعت تاني، النجمة اللي هي كانت من ايه، من كام شهر موجودة، اللي هي النجمة الكبيرة اللطيفة دي اللي بتتملي شمع. هتلاقي برضو ايه تاني، هتلاقي قالب الصدفة رجع تاني، يعني ايه، مفيش حاجة موضتها بتبطل. وكل شوية هتلاقي الجروبات بتاعة القوالب اصلا مطلعة حاجات ترندي، يعني كل فترة كده تخش على بنترست تلاقي قوالب ترندي، تلاقي البنات بتوع الجروبات ايه جابوها، فاهماني؟ وهكذا الفازات مثلا ما بتبطلش، مفيش حد ما بيجيبش فازة، سواء الصغير الحجم الصغير او الحجم الكبير. الدونات برضو، الدونات دي الفترة دي يعني ماشية حلوة جدا، والقوالب بتاعتها غليت جدا، يعني اصغر واحده تقريبا ب 800 جنيه، فاهمه قصدي؟ فاجيب قوالب من اسكندريه. بصي ما انا مش عارفه بقى من اسكندريه، انا من نوع هقولك حاجه، انا من النوع اللي ما بعرفش ارجح حد غير لو انا جربته. فانا البنوته اللي انا مجرباها في بورسعيد وواحده تانية في السويس، فاهماني؟
فعلشان كده، عشان بس ما اقولكيش حاجه ويعني ما جربتهاش، انا والله لازم اجرب بنفسي. انا من النوع عندي دقه كده في ان انا اركز في تفاصيل معينه علشان ما اشيلش حرام ذنب حد. تمام. والاونلاين دلوقتي بيوصل لكل مكان، انا نفسي بشتري منهم اونلاين. بقالي كام يوم بنزل شغل ومفيش نتيجة، اعمل ايه؟ انت كده بقى بتتكلمي على التسويق. انت عارفة ان انا على التطبيق الاحمر حاطة لايف، كان هنا كان تقريبا نص اللايف بنتكلم على التسويق واهمية التسويق ونعمل ايه في التسويق. بصي يعني بجد مهم قوي قوي ان انت تطلعي لايفات زي كده. تمام. هيجيلك برضو شغل من اللايفات، اللي هو حد يعجب بطريقتك وشغلك واتقانك، هيقولك طيب هي دي بكام. تمام. فمهم ان انت تعرفي الناس وتشركيهم في الشغل بتاعك. دي اول حاجة. الحاجة التانية مهم جدا جدا ازاي تتعاملي مع الناس بتاعتك، الفئة المستهدفة بتاعتك. تالت حاجة مهم ان انت تعرفي مين الجمهور المستهدف بتاعك. تمام. اللي هو بقى العرايس. مثلا لو انت مهتمة بالتغليف وكده والباكجينج بتاعك، فانت مثلا ممكن تتارجتي الناس اللي بتحب الهدايا بقى وكده، فاهماني؟ فتكتبي بقى بوستات وتعملي ريلز على قد ايه مثلا التغليف، وتوريهم شكل التغليف وكده، علشان لو حد عايز هدية يهادي. فاهماني؟ لازم برضو تهتمي بالستوريز. يعني انا قبل ما اطلع هتلاقي عندي ستوري بتقول ان اللايف الساعة كذا، علشان خاطر الناس تيجي. تمام. ايه تاني؟ تهتمي بس يعني يفضل ان انت تعملي على الصفحة الشخصية بتاعتك، وتشركي الجمهور بقى كمان في الخطوات. ولو اي مواقف حصلت معاكي تحكيها، بس مش مواقف على العميل، علشان يا جماعة غلط جدا ان انا اسيء لعميل، اتهكم على عميل، اتريق او اتنمر على عميل. ده هيخلي الناس ما تشتريش منك. يعني مش هو ده التسويق. عشان برضو انتشر كده الفترة اللي فاتت انه عميل اشترى مني ومش عارفة حصل ايه وحصل ايه ومشكلة ايه لا، مش هو ده اللي احنا بنعمله، مش هي دي الستوري تيلينج. الستوري تيلينج ابحثي عنها على اليوتيوب علشان خاطر تتعلميها. هي مهارة بسيطة خالص، انت بتحكي قصص، الناس كلها بتحب القصص، من واحنا اطفال متعلقين بالقصص. هو ده اللي يوقف البراند بتاعك على رجله. بكام الليفه دي؟ الليفه دي كانت ب13 جنيه، مش عارفه بقى عندكم بكام. اهي بصي 13 جنيه، مش عارفه بقى والله عندكم بكام. بدل ستوري وعامله جروب، بنزل ستوري وعامله جروب واتس وفيس، الناس متفرجين بس. ما زي ما انا قلتلك، احنا لازم ان احنا نعمل حاجه تشدهم. برضو كتابة المحتوى من ضمن الحاجات اللي بتشد الناس جدا، لان انت بتكتبي بطريقة معينة كده تشد الناس. يعني مثلا تعالوا اقول لكم اكتر 3 فوائد هتعود عليكم لو اشتريتوا القطعة دي. لان انا ماشي، القطعة دي مالها حلوة جميلة، انا هشتريها ليه؟ فاهمه قصدي؟ انا دلوقتي اصلا مش حاطه في دماغي ان انا اشتريها. فانا هاجي اقول لك ايه الفايده بقى اللي هتعود عليكي مثلا ان انت تشتريها ايه مثلا. وخدي بالك كتابه المحتوى سهله مش صعبه، موجوده على برضو التطبيق الاحمر، ابحثي عنها هتلاقي ناس كتير بتتكلم فيها، هتفيدك جدا في التسويق. انا مثلا ايه الفايده اللي عايده عليا ان انا اشتري الفازه دي مثلا؟ والله ان انت هتقدري ان انت تستخدميها مثلا كديكور في مكان فلاني الكذا والكذا والكذا. هتقدري ان انت تحطي فيها ورد طبيعي او ورد مجفف، او اسفه ورد مجفف، او مثلا ايه الفكره دي فكره خارج الصندوق، ان انا اعمل لهم شمعه تمام وتتولع عادي وكده، وبرده في نفس الوقت شكلها ديكور. اللي يحب يولعها يولعها، اللي يحب يخليها في الفازه يخليها. ايه تاني؟ تقدري تهدي بيها حد لو انت عندك مناسبة الفترة الجاية. ادي 3 فوائد ولا مش 3 فوائد؟ فانا افتكر بقى صاحبتي، يا نهار ابيض، ده صاحبتي مش عارفة الفترة ده من زمان انا ما هديتهاش والله. وانت مثلا يعني من النوع اللي بتهادي وكده مثلا، فافتكر انا، فانت تفكريني في حاجة زي كده. ادي 3 فوائد، فاهماني؟ فلازم دايما الناس بتشتري بالطريقة دي، بتشتري بالفايدة اللي هتعود عليها، ودايما تخلي الحاجة بتاعتك جودتها حلوة. ابدأ المشروع، ابدأ اجيب ايه؟ بصي اول حاجة طبعا حاولي تجيبي ست كاملة. يعني ايه ست كاملة؟ مثلا كوستر زي اللي ورا ده اهو، شايفة الكوستر ده؟ استنى، كوستر زي اللي ورا ده
ومثلا ادي فازه اهي هنحطها هنا، ومثلا بوت صغير مثلا خلاص، يعني مكونه من حاجتين او ثلاثه. دي اول حاجه تبداي بيها. انا عندي بنت اصلا بدات بالحوار ده، بدات اصلا بصينيه وعليها فازه وعليها برضو حاجه تانية كده اللي هي ورده اللوتس. ماشي، بدات بالثلاثه دول، بعد كده اللهم بارك بدات تتوسع. وهاتي الجبس اللي هو جبس سينا، خلاص، عشان نضيف وناعم. تمام. وهاتي طبعا الميه من الفلتر، وهاتي كحول، وهاتي اللي هي ام 13 جنيه دي اللي هي اللي بنستخدمها في الصنفره، الليفه الكربونيه هتلاقيها من بتوع ادوات المنزليه. وهاتي طبعا ورنيش ورنيش اكليريك مائي، خلاص. وممكن تجيبي ورقه ذهب بس كبدايه. ابدأي بالحاجات دي واحدة واحدة، كبري الدنيا. انا ما بشتريش القوالب مرة واحدة، انا كل فترة بشتري مجموعة من القوالب، علشان طبعا الشحن وهكذا. الفترة اللي بعدها مثلا بعدها ب3 شهور ولا حاجة، لو عجبني مثلا قالب او قالبين تاني اقوم مشترياهم علشان اجدد وهكذا. فالموضوع ما جاش معايا كده، الموضوع جا معايا واحدة واحدة. شهر تاني مثلا تجيبي كسر الشوجر دي وتعملي بيها وهكذا. هتلاقي نفسك على فكرة كملتي عادي. وهاتي طبعا مركزات الوان برضو، عشان لو انت عايزة تعملي طريقة الماربل او التكنيك الرخامي يعني، عشان تبقي انت كده مجددة يعني. بعد كده واحدة واحدة تعلمي بقى التلوين الخارجي، خديها كده مراحل. يا شيمو لو مش لاقيه السينا، بصي العاصمه ما جربتوش، بس جربيه، هاتي منه كيلو واحد، جربيه يا رحاب. وبعد كده شوفي لو مناسب مش مناسب ولقيتي فيه شوائب، حاولي دايما تقولي للموان وهو هيفيدك، ما تقلقيش خالص، قولي له انا عايزه حاجات للانتيكات، هيفهم هو عشان يجيب لك جبس نقي يعني. طب الواحد هتشوف واحده واحده. ممكن بعد كده ايه مثلا، ما زي ما قلت لك، هتبداي اللي هي الحاجات البسيطه دي، وبعد كده تبداي بقى كمان تجيبي الالوان الاكليريك بقى، التلوين الخارجي، هتبداي بقى تجيبي طقم للمبخره، هتبداي تجيبي حاجات تانية. طبعا كملي، طبعا كملي. انا مجرباه خلاص، تمام يا رحاب. لو مجرباه وكويس عادي، فيدي البنات وقولي لهم مفيش اي مشكله. انا بقولك عشان لو مش لو حد ملقاش سينا خلاص تمام، يبقى هي رحاب يا جماعه. زودت كمان العاصمه بتقول ان هو حلو قوي. بصوا هو لسه لغايه دلوقتي الفازه دافيه، تمام. هنسيبها شويه وندردش مع بعض. الله يبارك لك يا رحاب والله، علشان خاطر فعلا نفيد الناس، ده حقيقي. قولولي ايه تاني مشاكل بتواجهكوا برضو في موضوع الخلط مثلا. احنا كده اتفقنا ازاي نظبط الخلط ونسبة الخليط علشان ما يبقاش الجبس هش معانا، او ما يقعدش بقى يبقى كمية المية عالية فما ينشفش وكده. تمام. هم. اسألوا براحتكم خالص اصلا، لان انا مش هقدر ان انا اطلعه غير زي ما اتفقنا ندردش مع بعض، غير لما يبقى ساقع علشان ما يتكسرش مننا. انا كنت زمان ببقى متحمسة قوي بقى واقعد اطلعه كده وهو دافي بيتكسر. فانا مش عايزة ان انتوا تواجهوا نفس اللي انا كنت فيه ده. انا اصلا الهاند ميد هو اللي علمني الصبر والله العظيم، ما كنتش حد صبور خالص. سبحان يعني بجد سبحان الله، عشان حبيت الهاند ميد فتعلمت بقى ان اصبر كده، لازم اصبر عشان خاطر الحاجة تطلع مظبوطة معايا، عشان هضطر اعيدها. ما هي لو اتكسرت هضطر اعمل خليط تاني واصب تاني واستناها برضو، يعني انا كده بزود عليا الوقت فليه. فبقيت بقى ايه، كله بشويش بشويش. قولولي بقى، انتوا بتخشوا على برنامج بنترست بتشوفوا افكار ولا لأ؟ بصي لو بتخافي من الاونلاين، انت بتقولي الاول بنجيبها منين عشان بتخافي ان انت تجيبي اونلاين. بصي انا في بنوته ضايفاها في على التطبيق الازرق في اول بوست عندي، البوست المثبت، هضيف لكم حاضر البنوته التانية. دول ثقه، ما تقلقيش خالص، ده انا بحول لهم الفلوس كمان من قبل ما الاوالي بتجيني، دول بنات ثقه يعني، ما تقلقيش. وطبعا عندك حق، يعني الواحد فعلا بيخاف من الاونلاين. انا الواحد جرب كتير، الواحد جرب كتير.
فحقيقي يعني جربت كتير لغاية لما وصلت لناس ثقة. فعشان كده انا مش برشح غير، عرفتي بقى انا ليه مش برشح غير اللي انا فعلا يعني جربت حاجتهم وبتعامل معاهم وبشكل مستمر، علشان خاطر فعلا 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 الاونلاين مش كله تمام. وممكن يكون يعني الشخص ده هو هيبعتلك الحاجة بس القوالب زي الزفت مثلا، يبقى خسرتيها. مش شرط يبقى نصاب يعني. فاهمة الفكرة؟ يعني مش شرط خالص ان هو يبقى نصاب، لكن ممكن يبعتلك قوالب ملهاش لازمة خالص، جودتها وحشة خالص. فانا عشان كده مش يعني مثلا حد يقول لي زي دلوقتي في بنوته كانت بتقولي طب حد في اسكندريه، انا عايزه حد في اسكندريه. لا، انا اللي مجرباها البنوته في بورسعيد وبنوته في السويس، والاتنين بيشحنوا. دول بس بصراحه اللي انا بتعامل معاهم على مدار السنين اللي فاتت دي، وبصراحه مفيش حاجه جات لي خالص فيها عيب. اخيرا لحقت اللايف. يا سمر، يا سموره بقى، يا سموره اخيرا. يا باشا منوراني. اه يا سمر، يا لقد هرمنا من اجل هذه اللحظه يا شيخه، حرام عليكي. تعالوا كده بقى نشوف هي كده بردت ولا ايه النظام لسه، عشان ما تتكسرش بقى مننا، اتفقنا. هي خلاص يعني قربت. هو بقى وحشة الشتا كده، عشان كده احنا بندردش مع بعض، بنصب في اول لايف. عشان كده بقعد اقول لكم تعالوا في الميعاد، عشان احنا بنصب في اول لايف، بنعمل التكنيك وبنقعد بقى بندردش مع بعض في الحاجات التانية. قولي لي يا سموره بقى كده لغايه لما تنشف، ايه رايك في الورد اللي احنا عملناه في الدبلومه؟ بصي، ايه رايك؟ ادي واحده وادي التانية. بصي بقى، عشان انت ايه جيتي متاخر، احنا بنعمل ايه؟ احنا دلوقتي صبينا في الفازه دي علشان خاطر هنقص واحده منهم، علشان خاطر ندمج ما بين الشموع والكونكريت. نحاول نعمل افكار دايما ايه، شويه بقى نطلع كده من بره الصندوق. الدبلومه في اول فيديو لاخر فيديو تجنن. يا حبيبه قلبي، يا حبيبه قلبي، تسلميلي يا سموره والله، تسلميلي حبيبتي يا سمر والله. الواحد عارفه والله سمر بيحاول ان هو دايما يدخل الجديد، علشان خاطر فعلا فعلا السوق متغير، السوق دايما لازم نواكب الدنيا. بصوا احنا ممكن يعني ممكن نطلعها دلوقتي لو مفيش اسئله، بس هي محتاجه تسقع شويه. بس عادي ممكن نطلعها دلوقتي يعني عادي. ها قولوا لي لو مفيش اسئله، خلاص بقى نبدا نطلعها ونشوف بقى ايه شكلها عامل ازاي. ايه رايكم؟ وادي يا عم الليفه اللي انتوا عمالين تقولوا لي ايه اللي في الكربونيه، ايه اللي في الكربونيه اهي، اللي احنا ايه قلت لكم في الاخر بنجيبها من اللي هي بتاعه الادوات المنزليه. تحفه تحفه بجد. ما تقلقوش، هيجي ميعادها ونصنفر بيها. انا بس الحمد لله الحاجه بتبقى بعملها مش بتحتاج صنفره قوي، بتحتاج حاجه بسيطه. فالحمد لله يعني اغلب البصوص اللي فاتت ما صنفرناش غير هو بس اللي هو بتاع الايه يا رب، اللي هو ده اللي صنفرت فيه كتير، علشان غلطت وقمت فاكرين صبيت كله. صبيت الخليط كله وما ما صبيتش الجزء الاخير ده ساده. فاكرين اللي هو تكنيك الترازو؟ الصنفره بس خفيفه شويه صح؟ لا بصي والله انا بحبها جدا، مش حاسه ان هي خفيفه خالص. هي بس هقولك. بصي بصي هقولك حاجه، قصدك خفيفه شويه، ايوه خفيفه عن الصنفره العاديه بتاعه الموان. بصي خفيفه يا سمر، فبصراحه ما بتعملش خطوط، مريحاني قوي بجد يعني. الحمد لله من ساعه كورس الكونكريت انا يعني مستخدماها في الفيديوهات لغايه دلوقتي، ما اقدرش استغنى عنها. فجت فتره كده اتسحبت من السوق، ما كنتش عارفه يا سمر بصراحه اعمل ايه، والبنات عمالين يسالوني. فنزلت لقيتها الحمد لله ايه فرانين موجوده الفتره دي، فقلت لهم بقى ان هي انا لقيتها فرانين عشان كانوا بيسالوني عليها.
ايوه بتنعم بالظبط، الله ينور عليكي، بتنعم من غير خطوط فظيعه فظيعه بجد. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا قلبي. هو انا مش عايزه اجيب ماربل، هو انا لو عايزه اجيب ماربل اجيب منين؟ بصي والله انا بستخدم دايما الجبس. فبصراحه معرفش حد بيبيع ماربل. تمام. لان تقدري تطلعي من الجبس احلى حاجه وجودته حلوه جدا. هو بس الخطأ يعني المعلومه الشائعه عنه الخطأ ان هو هش، فالناس بتخاف تستخدمه، بس هو مش كده خالص والله. يعني انا اصلا لما كان عندي الاول جروب اصلا اسمه رايجة، الجروب ده انا كنت ببيع فيه، بس لما حصل موضوع رجلي وموضوع فقرات ظهري فانا ما بقتش اقدر اقف بالعشر ساعات اشتغل. بس انا لما كنت بعمل شغل رايجة، انا في اوردر اصلا كله جبس عادي اهو، راح فين؟ راح في الرياض، يعني سافر للرياض من مصر للرياض، ما حصلوش اي حاجه، وتصور لي والفيدباك والناس مبسوطه مفيش اي حاجه. فصدقيني هي معلومه بس خطأ. يعني حتى دلوقتي على فكره بيروجوا كده صورة يعني جبس ماليزي على اساس ان هو بودر كونكريت شويه، يقولوا عليه بودر كونكريت شويه، ويقولوا عليه ماربل شويه، وهو اصلا لو سألت المورد هيقولك ده جبس ماليزي. طب ازاي بقى بتقولوا عليه هش؟ مش عارفه يعني، فاهمه قصدي؟ ليه القطعة لما اطلعها من القالب بتكون كتير سخنة؟ ما لسه بقى اتفقنا، دي معناها ان هي بتطرد الحرارة. ما هو ده بقى اللي مخليني مش عارفة ان انا اطلعها من اللي اسمه ايه ده، من القالب. ليه؟ هي بتعمل حاجة اسمها طرد الحرارة. لما معناها بتعمل كده ليه؟ علشان تطرد الحرارة منها الناتجة عن القلب، التقليب الكتير، ومعناها انه الجبس والمية بيتصلبوا كده، بيجمعوا على بعض عشان يتصلبوا، لان الجبس فيه ايه؟ فيه مسام، فالميه دي بتخش جواه كده. تمام. فبتتصلب زي ما انت شايفه كده. بعد كده لما يبدا يسقع بنبدا نشيله من القالب ونسيبه يعرضه كده للهواء، هيبدا ينشف. ثانيه نشوف ايه تاني. انا بشتغل بماربل باودر براحتك طبعا، انا بشرح لك بس، وانت طبعا ليكي حريه الاختيار والقرار. دمجت احمر واصفر، اعطاني بالاول اورنج بس خلطت صار ايه؟ صار زهري. بصي هقولك حاجه، الالوان، دمج الالوان، خشي على جوجل هيفيدك جدا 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 في موضوع دمج الالوان، سواء فيديوهات او سواء جوجل نفسه بيجيب لك صور وازاي ان انت تجيبي اللون لازم بيتحط، الالوان بتتحط تدريجيا، وفي الوان بتبقى مقدارها اكتر من الوان تانية علشان تديك اللون اللي انت عايزاه بالظبط. فالمشكله اللي احنا بنعملها ان احنا ما بنبقاش عارفين الكميه، هنحط مثلا الاحمر اكتر ولا الاسود اكتر مثلا، فهماني؟ فبيديني درجه غريبه، فاجئ اقوم اعمل ايه؟ اقوم مزوده تاني، وابقى مش عارفه انا بزود ايه. ليه؟ لان انا مش عارفه اصلا في الاساس، ما بحثتش وعرفت هو اللون ده مكون من لونين ايه مثلا او 3 ايه، وانهي لون مثلا بيكون اكتر من التاني. فالالوان عايزه صبر شويه علشان وتتدربي كتير عليها، وتخشي على جوجل عشان تظبطي حته الايه، تظبطي حته درجه اللون. ما هو الماربل، لا يا حبيبه قلبي والله مش ماربل، اللي دلوقتي بيروجوا له ده جبس ماليزي. انا بقول لك بصي يعني انا بقول لك اللي يرضي ربنا، انا بقول المعلومه واللي يرضي ربنا. يعني الماربل هو ده ماده رخاميه، بيكون داخل فيه رمل وحاجات تانية، هتلاقيه خشن شويه عن ملمس الجبس واتقل شويه. ايه رايك في غيره؟ ما استخدمتش غيره خالص، ما استخدمتش غيره خالص. انا بستخدم الورنيش حتى في اللزق وتحفه بصراحه، سواء لزق او بتاع خارجي، جميل جدا. ولو عايزه تستخدمي حاجه مثلا ايه، احجار كبيره مثلا، استخدمي غير خشب افضل. كلك ذوق، تسلمي يا حبيبتي، تسلمي لي والله عليه. بس يلا بقى نفك مع بعض القالب. ايه اعمل ايه علشان
يطلع صلب. زي ما قلت لك في اول البث احنا بنعمل ايه، بنخلي الجبس ضعف الميه. لا ماربل بياخد ميه اقل، الماربل بياخد ميه طبعا اقل من الجبس، بياخد تقريبا 30%، بس برضو بترجع لي المورد اللي انت بتشتري منه علشان خاطر هو اللي بيرجح لك النسبة بتاعته. تمام. يلا بقى نعمل ايه. بصوا بقى احنا بنعمل ايه، واحدة واحدة كده. ادي هي متثبتة خلاص. كل اللي احنا هنعمله هنضغط شوية كده علشان نطلع الهواء كده، ماشي. وبعد كده هنضغط كده عشان ايه، تتقلب زي ما انتم شايفين كده. دي ما تقلقوش، الكلام ده بيتصنفر عادي. خلاص قلبناها، مركزين معايا. بعد كده هنبدأ نعمل ايه، هننزلها واحدة واحدة اهو. سهلة ولا صعبة؟ اهو بصوا نصها نزل. هنبدأ بالراحة، بالراحة عشان ايدينا ما تطبعش، لانه لسه متصلب ولسه يعني دافي شوية. لو ساقع كنت اقول لكم ماشي. اهو بصوا بشد بالراحة بس، واعمل ايه، الف كده اهي. بصوا بقى طبيعي جدا ان هيقع مننا شوية، لان احنا اتفقنا ان دي احجار صغيرة. انا ممكن اعمل ايه، ممكن اعمل كده كمان، بشيل شوية كده. ليه؟ علشان يبان شكلها اهو. بكسر بايدي وهي لسه ايه، ما هي صلبة بس ما يعني ايه، ما نشفتش. لو نشفت هتبقى قاسية عليا اهو. ليه بعمل كده؟ علشان يبان شكلها. تمام. هعمل ايه دلوقتي، هسيبها تنشف خالص. انا لما بميلها بيقعوا، فانا هعمل ايه، طب انا عايزه اثبتهم يا شيماء. هسيبها تنشف خالص وبعدين اقوم مثبتاها بالورنيش. تمام. ودول عادي تقدروا تستخدموهم تاني، ما ترموش حاجه. انتوا عارفين الخامات اصلا يعني بتكون غاليه، فحرام نرشد يعني ايه، نحافظ على استهلاكنا. والقاعده طبعا هصنفرها خلاص، هصنفرها بدي امتى، لما تنشف خالص. يبقى لما تنشف هعمل خطوتين مهمين. هعمل ايه، هصنفر طبعا الجزء ده وانضفها كويس، وهحط هنا علشان ما يقعوش هحط ورنيش. علشان ايه، هعمله كده بفرشة بطريقة الطبطبة كده، وكتير شوية مش قوي، لغاية لما ينشف. طب نشفت بقى خلاص، اعمل ايه، لما تجف تماما ابدأ بقى اديها ورنيش. فهمتوا قصدي؟ بصوا اهي. بس طبعا هي كده كبيرة، يعني احنا المفروض نقصها. فين المقص؟ المفروض اصلا نعمل على مقاسها. اوكي، المفروض اصلا نعمل على مقاسها، ولكن ايه يا حبايب قلبي، ولكن يعني انا هقصها عشان خاطركم والله، عشان تظهر لكم الدنيا، يعني تتخيلوا هتبقى عامله ازاي. اهي قصيتها عادي جدا بس كده. بصوا بقى هي شكلها بس عشان قريب، بصوا شكلها من بعيد بيبقى جميل جدا. شايفين اهي، دي تكفي وردة واحدة. في اصلا قوالب فازات تانية طبعا بتكون اكبر، بتكفي اكتر من ايه، بتكفي اكتر من واحدة. اتفقنا؟ قولوا لي بقى ايه رأيكم فيها، وهل لقيتوا التكنيكس والحاجات اللي احنا عملناها الخطوات دي صعبة، ولا كانت بالنسبة لكم الحمد لله الدنيا اتسهلت؟ انا مش مهم عندي اي حاجة خالص غير ان انتوا تطلعوا فاهمين الدنيا ماشية ازاي، تعرفوا تعملوا التكنيك وتبعتولي على التطبيق الازرق تطبيقاتكم، علشان اكون والله يعني افرح معاكم. انا من النوع اللي بجد بفرح بالتطبيقات بتاعتكم، ببقى مبسوطة يعني. ويا سلام بقى لو حد بدأ المشروع وبلغني انه يا شيماء انا بدأت المشروع، فببقى مبسوطة قوي ان انا شجعت حد ان هو كمان يبدأ المشروع، لانه سهل من البيت ووسط كده دفى بيوتكم. يا رب دايما بيوتكم تبقى دافية، يعني وسط دفى بيوتكم انتوا بتعملوا مشروع وبتديروه من البيت بكل بساطة. تمام. طبعا اللايفات، علشان باكد برضو، اللايفات دي بتكون فيها تكنيكات واساسيات، ولكن طبعا لا غنى عنها عن الكورس لو انت هتبداي تعملي مشروع. انا بكلمك بامانه علشان خاطر لو انت عايزه بجد تنافسي بقوه في السوق، لو انت عايزه تعرفي ازاي دمج الالوان وخلط الالوان، وعايزه تعملي حاجه بجد لطيفه جدا جدا وحاجه ذات جوده كويسه جدا، لو انت عايزه بقى تعرفي كمان ازاي تطبعي وتعملي تصميم اللوجو بتاعك، يعني الهويه والبراند بتاعك، وعايزه تعملي الباركود عشان لما تنزلي معارض، عايزه تعرفي تعملي الحسابات ازاي، التسعير ازاي، الكلام ده كله ازاي، فده طبعا
لو انت بقى عايزه خلاص انت اقدمت، يعني انت اتدربتي معايا دلوقتي وعجبك جدا الموضوع، انت بقى عايزه تعمليه مشروع بجد مربح، فساعتها تواصلي معايا على الاكونت الازرق، هتلاقي كل التفاصيل، او حتى هنا على الرسائل بتاعه ال التيك توك. بس مشكله التيك توك ان هو بيمنع روابط، فانا ببقى ببعت لك مثلا رابط محتوى الكورس مثلا، او محتوى الدبلومه مثلا بتاعه الشموع، فمش هتعرفي تعمليها، يعني لازم تنسخيها. فعشان كده دايما بقول ان انتوا ايه، شوفوا التطبيق برضو الازرق معايا. هو هنا حلاوته بصراحه ان احنا ايه، بنتفاعل دايما في اللايفات، والتاني حلاوته الشغل بصراحه. بالله عليك الخلطه يا حبيبه قلبي، والله قلت لك الخلطه ان الجبس بيكون ضعف الميه، يعني انت لو هتعملي كوبايتين جبس هتحطي عليهم كوبايه ميه، الموضوع بسيط خالص. ماشي. ايوه حلوه، تسلم ايدك. انا بس مش عايزه اقربها عشان الحجر ده، بصوا هو اسمه شجر، يعني كسر صغير كده، فهو لسه طبعا ايه زي ما انتم شايفين كده، لسه القالب ما نشفش، فدول ايه لو عملت كده هيقعوا، وانا عايزاهم بصراحه. بصوا يعني هحاول اعملها كده. طيب وقولوا لي ايه رايكم بقى في حته ان احنا ندمج الشموع مع الكونكريت، بدل بقى ما نقعد نجيب ورد ياه. البنات اللي مشتركه معايا في الكورس في الدبلومه دلوقتي مزقططين. علشان خاطر ايه، علشان خاطر هيقدروا يعملوا حاجه لطيفه من الاتنين، يعني فكره جديده بجد، ما حدش عمل قصه الدمج دي ما بين دول. احنا بنصب في قوالب طبعا كونكريت يعني، بس انا اقصد حته ان احنا نحط بدل الورد نحط ورد شمع. انا لسه بادئه ومش عارفه ابيع ازاي وكده. بصي يا ست الكل، هتخشي عندي على التطبيق الاحمر، هتلاقي كل اللايفات بتاعه التطبيق الازرق وبتاعه التيك توك، تمام. هتلاقي اصلا في لايف من اللايفات، عايزه اقولك تقريبا نصه تسويق، بجد والله نصه تسويق، وانا لسه كنت بقول للبنات هنا ازاي نسوق وكده برضو. فخشي عليه لسبب، علشان خاطر يعني تكتبي المعلومات اللي فيه، لان والله بجد قلت معلومات مهمه قوي، فاكتبيها لان هي خطوات، وابدأي نفذيها واحده واحده. ابدأي كل اسبوع حطي تارجت كده في دماغك ان انت هتنفذي كذا هتنفذي كذا وهكذا، لغايه لما ان شاء الله ان شاء الله ربنا يكرم معاكي في المشروع بتاعك. ايه، ايوه رأيك صايب، بس انتي ايه، مش عارفه قصدك، بس انتي ايه، شكرا ربنا يكرمك. العفو يا حبيبه قلبي، العفو يا حبيبه قلبي. بالله عليكم اهم حاجه عندي ان انتوا تطبقوا. انا نفسي اصل الهدف من البث ده ايه، انا يعني والله بصوا ولا اعرف مثلا، مش عارفه اعمل اللي هو هدف ايه والحاجات دي ما بعملهاش خالص والله العظيم، ولا بفهم فيها، انا بكلمكم بجد، لما افهم فيها هقول لكم. لكن انا بعملها ليه، انا بعملها علشان اشجعك ان انت تعملي مشروعك من البيت، تبداي بيه على الاقل، يعني تبداي شويه شويه واحده واحده، تدربي ايدك، انا عايزاكي تدربي ايدك، فاهمه قصدي. بعد كده ان شاء الله لما تحبي ان انت خلاص انت قررتي ان انت فعلا عايزه تعمليه مشروع بقى، وتعرفي اساسيات الاداره بتاعه المشروع مش التصنيع بس، ساعتها يا ستي يبقي تعليلي. بس انا عايزه دلوقتي ان انت تجربي بنفسك. ولو انت دلوقتي صاحبه مشروع وبتواجهي برضو مشاكل، برضو هيفيدك. ليه؟ لان اكيد المشاكل اللي انت بتتعرضي لها انا بقولك الحلول بتاعتها في اللايف. اه مستخدمه جبس، بس جبس سينا. ولو انتي لسه داخله هشرح لك تاني. هو في معلومه للاسف مغلوطه عن الجبس ان هو هش. ده بيجي من فين؟ ده بيجي من عدم معرفتنا بالنسب المفروض ان احنا نعملها علشان ما يبقاش هش معانا. ولو تلاحظي ان في الواجهات اللي احنا يعني في بيوتنا دي من الجبس، صح ولا غلط؟ اللي هي اسمها ايه يا ربي، الحاجات اللي بتتحط في السقف دي يا بنات، دي اصلا من الجبس يا حبايب قلبي، دي اصلا من الجبس. هل وقع عليكم مثلا؟ ما وقعش عليكم، واحنا ياما بنغسل اصلا الحيطان والحاجات دي، هل حصل لها حاجه؟ ما حصلهاش اي حاجه. هو الموضوع طب اشمعنى بقى يعني الموان والعامل وكده بيعرفوا يظبطوها؟ هو الموضوع لو سالتي اي موان هيقولك ان انت لازم الجبس يكون ضعف نسبه الميه، بس بكل بساطه. فانت هتحطي كوبايتين جبس عليهم كوبايه ميه هيظبطوا الخليط. بصي هل انت شايفه ان هو في اي مشكله الخليط؟ هي بس الحاجات دي علشان لسه طبعا هنصنفر، انا لسه مطلعاها من القالب، فاهماني؟ هل انت شايفه في اي مشكله؟
فاهماني؟ فهو الخليط بالعكس وما فيهوش اي، بصي ما فيهوش اي مشاكل ولا بابل ولا اي حاجه ولا هش ولا اي حاجه. ودايما نحط في بالنا ان اصلا القطع الديكوريه هي اصلا قابله للكسر، حتى الماربل والحاجات دي هي قابله للكسر. فانا عايزاكي تفهمي حاجه، انه مثلا هل انتوا بطلتوا تشتروا في البيت عندكم صيني؟ ها حد كده يردها، ولا انتوا عندكم بتحطوه في النيش وتحافظوا عليه؟ نفس الكلام في الديكور، القطع الديكورية هي محتاجة مننا ان احنا ان احنا نحافظ عليها، اكيد مش هنمسكها ونكسرها. فاهمين قصدي؟ انا بقول لكم المعلومات دي يعني والله العظيم المعلومات الصح اللي محدش هيقولها، عشان طبيعي جدا ان السوق هيبقى عايز ربح، فطبيعي جدا ان هو هيقعد يقولك خدي خلطة كذا وخدي خلطة كذا، وكل واحد عمال يقولك مزايا خلطته. فاهماني؟ علشان خاطر ان انت تاخديها، بالاضافه ان احنا في خلطات احنا ما نعرفش هي مكونه من ايه، فممكن تضر كمان جهازك التنفسي. فعلى ايه؟ موضوع مش مستاهل. والناس كلها يا حبيبه قلبي تسلمي لي، كلامك زي العسل يا حبيبه قلبي تسلمي لي. وانا بكلمكم بصراحه، هل مثلا السقف وقع عليكم؟ ما هي الكيرفات دي والحاجات اللي بيزينوا بيها السقف هي من الجبس. فاهماني؟ ورينا يعني تعلمينا في عمل الشموع. بصي يا حبيبه قلبي، انا اصلا بعمل اللايفات سبت واربع، سبت اسفه سبت واربع، الساعه 7 بالليل. تمام، بعملها شويه شموع وبعملها شويه كونكريت. طب انتي هتشوفي اللايفات دي فين؟ اللي هي اللي فاتت يعني هتلاقيها على التطبيق الاحمر. تمام، لما انت تخشي الاكونت بتاعي فوق هتلاقي كده لينك صغير، دوسي عليه اللي هو في اول الاكونت تحت الصوره، دوسي عليه هتلاقي بقى كل الاكونتات بتاعتي، هتلاقي التطبيق الاحمر عليه قائمه تشغيل، لما لكم فيها كل اللايفات هتلاقي فيها شموع كده. احنا بصوا بقى، احنا كده قعدنا الحمد لله ساعه، قعدنا ساعه و10 دقايق. الحمد لله يا رب، الحمد لله كانوا ساعة و10 دقايق يعني جميلة جدا. انا كنت سعيدة بيكم وكنت بصراحة مبسوطة جدا جدا جدا، ويعني اللايف ده ان شاء الله هستمر فيه علشان انا بجد ببقى مبسوطة فيه. ودردشنا كتير وعملنا فكرة جديدة مع بعض. ايه هي الفكرة تاني؟ عشان في ناس لسه اعتقد داخلة من شوية، فهشرح لكم الفكرة تاني وهقول لكم انا بقدم ايه تاني. انا شيماء مدحت، تمام، مدربة هاند ميد كوتش. بقدم ايه؟ بقدم دبلومة الشموع الطبيعية والمنتجات الطبيعية. الدبلومة دي فيها بتعلمك الاساسيات من اول مصطلحات الخامات والادوات للمبتدئين لغاية مستوى الاحتراف وادارة المشروع. تمام، بتعلمك مثلا تعملي اشكال القمر زي دي تشكيل حر، بتعلمك ان انت تعملي ازاي قوالب، تعملي ازاي حاويات، تعملي ازاي شمع فندق زي كده، زي اللي احنا بنحطه على الفواحات اهو، بتتعلميه طبعا، ده بيبقى فوحانه حلو قوي برضو. وبقدم برضو كورس الكونكريت، بس ده كورس منفصل يعني بعلمك فيه برضو كل حاجة من البداية للاحتراف، وبعلمك برضو إدارة المشروع. وعندي قسم مميز عندي اللي هو تصنيع الألوان، ازاي تجيبي نفس الدرجة كل مرة بالنسب وتحتفظي بيها وتشتغلي بيها على طول، ولما تخلص ازاي تجيبي نفس اللون تاني، وهكذا. اللي هي المشكلة الشائعة اللي هي بتواجهنا، ازاي برضو الورنيش ما يلزقش معايا. تمام، عندنا كده خلطة سرية. تمام، في بعض بناتي بيبقوا مشتركين في الاتنين، دول بقى محظوظين ليه؟ علشان بيعملوا حاجة اسمها دمج، ده الابداع بقى، بيعملوا دمج بين الشموع والكونكريت. يعني مثلا ده ممكن يحطوا فيه، بيستخدموه اكتر من استخدام. ده مثلا ممكن يصبوا فيه شموع، ممكن يصبوا فيه بخور، لاني بعلمهم البخور المعطر الطبيعي. تمام، ايه تاني؟ بعلمهم ازاي يدمجوا ما بين الشموع والكونكريت زي ما انتم شايفين. كمان الجمهور المستهدف لده والجمهور المستهدف لده مهم قوي. يعني مثلا انا دلوقتي صانعة كونكريت، فهتلاقوا بتوع الشمع ساعات بتوع الشمع بيسألوا عن احنا عايزين حد صابب بشكل معين، او عايزين قالب معين حد يصبه لنا مثلا 20 قطعة، هنحتاج 20 قطعة. هم بيعملوا توزيعات، فهم مش هيبقوا قاعدين يعني بيعملوا الشموع وكمان هيعملوا الكونكريت. في البعض بيبقى كده، فانتوا ده ده جمهور مستهدف ليكم، ان انتوا بتعملوا ان انتوا تقدروا ان انتوا تبيعوا لمصنعي الشموع. نفس الكلام، مصنعي الشموع ممكن لو انت طلب منك اوردر شمع مثلا، فهم هيصبوا لكم فيها،
فبيبقى في تعاون. طب انا بقى عارفه الاتنين وداخله الاتنين مع شيماء، انا بعمل كل ده لوحدي. فاهمين الفكره؟ الناس برضو بتوع اللي هم زي ما اتفقنا في اول البتاع، الناس اللي هم بيحبوا الهدايا، فانت اهتمي بالباكجينج. عشان ايه؟ عشان يتم الاختيار ان انت ايه، ده والله حاجتها حلوه جدا، شكل الباكجينج بتاعها حلو قوي لدرجه ان هو عامل زي الهديه. انا كانوا دايما بيقولوا لي كده، الباكجينج بتاعك عامل زي الهديه ولفه الهديه اللي هي الفيونكه دي وكده. تمام. ايه تاني برضو؟ العرايس بيحتاجوا ديكور، وحتى والله ربات البيوت بتحتاج برضو ديكور، او الستات عامه يعني سواء عامله او غير عامله، هي بتحتاج ديكور، بتحتاج تجدد الديكور. جه رمضان فهي محتاجه ان هي تجدد، جه الاعياد فهي محتاجه ان هي تجدد. فاهمين الفكره؟ وخاصه الحاجات دي لطيفه، وكل شويه بيجي اشكال ترند، ونفس الكلام في الشموع بيجي افكار ترند كتير، فبننفذها مع بعض علشان خاطر يعني اساعدك ان انت تبقي مختلفه عن السوق. شو اسمك على التطبيق الاحمر؟ بصي هقولك حاجه علشان ما تتوهيش، انت ايه يعني الاكونت بتاعي ده تمام، هتلاقي الصوره بتاعتي تحت، الصوره بتاعتي في لينك كده، ندوسي عليه هتلاقي كل التطبيقات، هيوديكي على طول على التطبيق الاحمر علشان تريحي دماغك يعني. فاهم قصدي؟ وتدوسي بقى اشتراك وخلاص كده. الكورس فين؟ على التطبيق الازرق، هتلاقيني بنفس الاسم في التطبيق الازرق، نفس الاسم اللي هنا هتلاقيه هناك. وانا هشوف بعد اللايف موضوع ان هو بيفتح ولا لا، عشان برضو اتاكد، عشان لو مش بيفتح هظبطه لكم تاني، بس ان شاء الله يفتح معاكم يا رب. بصوا اللي هي علامه الرابط دي، علامه كده عامله زي التمانية كده المايله، هي دي اللي بتدوسوا عليها. بصوا احنا كده خدنا ساعة وتلت. عايزين اي اسئلة او اي حاجة قبل ما اقفل؟ هنسيب بقى دي طبعا تنشف خلاص. قلت لكم الخطوات اللي باقيه، هنصنفرها طبعا، واخر مرحله اللي هي مرحله الورنيش، احنا بنورنشها طبعا عشان نحافظ عليها اكتر من طبقه، من طبقتين ل3، بس بعد ما تنشف خالص. في الشتاء يعني اصبروا على الحاجه، ممكن تقعد يومين 3 او اكتر كمان على حسب حجم كل حاجه. الفيس بس. خلاص كده يا حبايب قلبي، يلا احنا كده الحمد لله خلصنا. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. مع السلامه.